واخا مضروبة فيا اختي حتى الجدر، قلت ضروري خاصني نمشي للسوق. نتوما عارفين البلية اختي، الله يعفو علينا. مشيت اليوم لقيتهم اختي مخرجين اللوينات ديال الصيف، هاد الصفر اختي والزرق هما اللي خارجين. لقيت اختي هادو قميجات، شوفوا كي دايرين مبردين زوينين اختي. المهم صورت لكم اختي باش تاخذوا فكرة. و 6 اورو كيديروا هاد السريولات حتى هما. هذا البنات راه هو اللون tendance اللي خارج في هذا الصيف دابا. صراحة couleur زوين، بيض مع هذا، تاخذي معاهم شي صنايديله هكا في البيض كيجي داكشي زوين. مشيت عاوتاني للبلاصه اللي كيديروا فيها هذوك الصيكان، كيكونوا شي صيكان زوينين. كنت كنقلب اختي على شي صويك بحال هكا ديال الكروسه، قلت نبقى ندير فيه الرداعه، les couches، lingettes. نتوما عارفين اختي الدري الصغير. صراحة ما لقيت حتى شي حاجة. كياخذ واحد تاخديه ب 3 اورو، جوج ب 5 اورو. شوفي هذا اختي ديال الجلد شحال زوين، كيكونوا هاوتات هنايا. لقيت هادو كيديروا حتى هما 10 اورو ديال الدراعيات ديال الناموسيات. لقيت بزاف د الحوايج. السوق اليوم كان خاوي حيت حفظتي الصهد الشو والعافية شاعله، العافية العافية العافية. ما عرفتش اختي شحال من الحرارة، ما بغيتش نشوف باش نزيد اختي نزيد نتعصب. عرفتي الدنيا خاوية، شوف القهاوي كيفاش خاويين، كلشي خاوي. ايوا اختي واخا هكاك توحشت اختي التراث وتوحشت اختي المغرب، قلت اختي ضروري نمشي نوري ولادي حتى هما. مسدود. بغيت اختي نمشي نشوف داكشي التراث ديال المغرب. ايوا اختي مع الدخلة لقينا تصوير جلاله الملك حفظه الله. ما عاد ما نقولكش كان مغربي 100%، ما شاء الله. كانوا ناس تما الله يعمرها دار. هاد البنت هي كانوا عندها حويجات فنين كيحمقوا. تتسناو الفيديو الجاي غادي نعرفكم بالمنتوجات اللي عندها وبالحوايج اختي اللي عندها. داكشي تبارك الله كيحمق وكيهبل و très très bonne qualité الصراحه، داكشي top. هاد البنت حتى هي الله يعمرها دارتي، لقيتها جايبه الصواني، جايبه الحوايج. ايوا يا اختي هنايا كنا اختي نقشنا انا والبنت، نقشنا اختي صبيع صبيع، واختي وفرحت بينا ورحبت بينا ودارت لنا اختي الصقلي في الصفر والصقلي اختي في الخضر والحنه. يا اختي ما بغاتنيش جوج المرات وانا كنعاودها، نتوما عارفين مع ولادي وهذاك الشيء اللي كاين اختي. المهم ما نقولش لكم كان واحد النهار داز غزال. هادو الحوايج والزليج المغربي وداك الشيء الصراحة top. المعرض ديال فيتيربو، وبغيت نشارك معاكم واحد البنت تلاقيتها ما شاء الله عليها، لقيتها عندها كل شيء اختي، اي حاجة يعني داك الشيء ديال الحوايج ديال المغرب، عندها اختي مخاوير ديال الامارات. المهم غادي نشارك معاكم وغنطاقيها لكم واحد البنت ما شاء الله عليها، غنوريكم كل شيء. راها كدير spedizione، يعني تصيفط لكم اي حاجة عجبتكم، وكتكون تبارك الله في بزاف ديال المعارض. المهم غادي نقدمها لكم ونقدم لكم الحوايج اللي عندها. المهم هي غتقدم لنا شنو عندها، ما شاء الله عندك كل شيء. المهم ممكن اختي تقدمي لنا، ومرحبا بينا عندكم في المعرض. حتى حنا مرحبا بينا عندكم في فيتيربو. مرحبا. وكنتمنى ان شاء الله الناس تعجبها هادشي ورجعوا الناس تقداو من عندي، وعندي المتابعين ديالي من جميع مدن ايطاليا، هدى ستايل. المهم كنجيب الحوايج ديال الامارات. مرحبا. كنجيب مخاور اماراتيه، شيله امارات، لباس تقليدي بجميع انواعه، بالتكشيطه، بالقفطان، المهم باللي بغيتو. وكتصيفطي مثلا الناس يدخلوا spedizione كلشي؟ اكيد كندير spedizione لايطاليا و anche fuori ايطاليا. كدير حتى خارج ايطاليا البنات، يعني اوروبا كاملة كدير ليها من غير المغرب. المهم اختي قدمي لنا عافاك اللي عندك. هادو مخاور حرير ايطالي deux pièces كما كتشوفي، هاد الشيء ال top ما غاديش نقول لك، تبارك الله. لا تبارك الله فنين. هاد القطعة بقات عندي وحده منها، شوفي كي دايرة. فنه تبارك الله، محجره زوينة. هذا حتى هو حرير ايطالي كما كتشوفوا البنات، حرير ايطالي. هذه حتى هي قطعه deux pièces. عندي جوهره حتى هي عندي، هذا حرير ايطالي كما كتشوفي. هادو مخاوير. مخاوير. هنايا عندي الشيله حتى هي حرير تبارك الله ما شاء الله. انت غادي نحليك وغادي تشوفي ديال الحضور. شوفي انتم البنات عرفتوا واحد ال qualité واعرة وفيهم الحجر تبارك الله فنين ما شاء الله. شوفوا البنات OK. شوفوا تبارك الله هذا الشال شحال زوين ما شاء الله، شوف كي داير. هذه حتى هي الثليجه، يعني البنات راه عارفين ال qualité اللي كتكون عندي راه تبارك الله ما شاء الله، ما غاديش نقول لكم عليها من غير دخلوا عندها البنات ال page وتشوفوا تبارك الله عندها داك الشيء فن. بغيتكم تشوفوه الصراحة في الواقع، qualité واعر ما شاء الله تبارك الله. OK هادو كاملين شيلان. هادو كاملين شيلان، حتى دا lycra، lycra حرير اللي ما كيحببش. صبني وردي وصلحي، ما غاديش. شوفي الشال تبارك الله قداش. ها انتم البنات شوفوا تبارك الله الشال شحال طويل ما شاء الله، وكله مرصص بالحجر زوين فن. شفتي عندها حتى les bijoux البنات، شوفوا تبارك الله السيكان كي دايرين les bijoux ديال العنق. واللي جا من طرف سكينة غادي ندير ليه التخفيض. الله يحفظك اختي، شكرا. عندها تبارك الله السلعة فنه يا البنات، شوفوا ما شاء الله هاد الخضيضر جلابه deux pièces بالقفطان النمر تبارك الله. ها انتم ال qualité البنات، شوفوا ها انتم هذه deux pièces، هذا قفيطين، هذا قفطان، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. ها انتم البنات شوفوا هذه الجلابه وهذا القفيطان ديالها منمر، الصراحة واعر ما شاء الله تبارك الله. اختي تشرفي اختي المغاربة بهذه السلعة ما شاء الله، الله يسهل عليك. البنات كما كتشوفوا فاتنا شوفوا هنا بالراندا تبارك الله، الطرس في اليدين تبارك الله. هذا الجبادور غادي دوزيها زهيره ليها ودابا تصوري لهم هاد الجبادور بلا ما نحل. سكينة سكينة مرحبا، قالت لي سميتك زهيره، مرحبا اختي. سميت زهيره مرحبا اختي. المهم مرحبا، انا غنوريكم دابا في المانكاس البنات باش تشوفوا. هذا هو القفيطه اللي وريتك دابا. ها انت اختي تبارك الله هادشي نخوه ما شاء الله. شوفوا هذا قفيطين وهاد الفوقانيه بحال باش الاماراتي تبارك الله. كديري هكا فوق المخوار، كديري فوق قفيطين، كديري فوق تكشيطه الا ما شاء الله. انتم شوفوا اختي كي داير كيحمق، مرصص هكا تبارك الله. خدمة اليد شي حاجة اللي روعه. شوفوا اختي ديالو لداخل فن. شوفي اختي عاوتاني هذا بالموبرا، هذه موبرا اختي ياك. شوفوا كي دايرة. هادو البنات راه بقى عندي غير ال échantillon معلقه لانهم تباعوا عندي، وهذا ديال مولاتهم بيوعين، ولكن كنخلي البنات باش يشوفوها باش نخيط لهم بحالها. d'accord هادو كاملين موبرا البنات، شوفوا منبته باليد البنات، منبته باليد. وهادو عبايات. هذا البشت، هذا البشت اللي كيدار فوق التكشيطه فوق المخوار، هذا كيجيكم كلشي البنات فوق القفاطن كيف ما قالت لكم، المخاوير كلشي. شوفوا فنين غزالين اختي ما شاء الله تبارك الرحمن. ها في اشكال وانواع تبارك الله. هانت هادو ديال زوينين. هانت قصة كويتيه حرير ديال الحضور، هذه في الازرق تبارك الله فنه. حاولت اختي نقطع الصوت حيت كانت بدات الموسيقى. ما نقولش لكم البنات شوفوا العبايات، عرفتي وحده كتنسيك في اختها وماشية البنات داكشي السواقي، عرفتي عندها ال qualité باش عجبتني، كتجيب اختي داكشي واعر. شوفوا العبايات بالشيلان ديالهم بالاشكال بالالوان، داكشي وحده كتنسيك في اختها. قلت لها اختي خصك توريني المتتبعات ديالي وحده بوحده. شوفوا كي دايرين اختي هادو قفيطنات بالجلالب ديالهم، هادو كاملين البنات راهم الجلالب بقفاطنهم، داكشي خدمة اليد، داكشي top très bonne qualité الصراحة. شوفوا هذا مثلا داك القفطان، هذيك الجلابه ديالو، شوفوا كيف دايرين كتحمق تبارك الله. بالنسبة اختي الابره الشرقية بقاو ليها هادو واحد في ال gris، داكشي مخدوم باليد البنات، الخدمة ديال اليد وال qualité غزال، داكشي فن الصراحة. هاد الزرق حتى هو، وهذا كنظن اللون ديال القهوي. الكيموني قالت لي بقاو ليا جوج، بقى لها هذا في الابيض. المهم هذاك القفيطين ديالو هذا الفوق منه قالت لي سميتهم كيموني. بالنسبة اختي لهذا، شوفي اختي هذا القفطان كيحمق، عرفتي يا اختي تخيلت راسي عند شي هذوك اللي كينقفوا العرايس ما شاء الله عليها. بالنسبة للجبادورات شوفي اختي اللون الخضر، انا كيحمقني الخضر ما نقولش لكم. قلت لها اختي وريني كلشي وحده بوحده. هادو الجبادورات حتى هما فيهم الاشكال والانواع. بالنسبة اختي الكيموني ديال الموبرا هما هادو، راهما البنات مرصعين بالحجر و qualité، راه كنقولها وكنعاودها، راه تمنيتكم كنتو معايا اختي. داكشي كيحمق، القرونه الكحل، داكشي اختي هماوي والفخامه. بالنسبة لهادو راه دايرة فيهم scontro البنات، scontro في هادو كاملين حيت بقات لا منهم وحده وحده. المهم دخلوا عند اختي ال page، انا غنطاكيها لكم وغنحط لكم carte visite ديالها، وراها بنت الله يعمرها دار المعاملة اختي ما شاء الله عليها. شوف اختي باش عجبتني كتجيب ال qualité، حاجة كتنسيك في اختها. وجيت اختي نشارك معكم شنو خديت. خديت اختي هاد القفيطين بالجلابه ديالو. بالنسبة هذا راه فيه الالوان، فيه الكحل، فيه الالوان بزاف، راه déjà شاركت معكم البنات. قولي لي اختي كيفاش جاني. شوفي التوب top qualité واعر اختي. كان خير البوغوصه، وقت على الصباح ديت الدراري كنت قيدتهم في ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، centre loisirs بحال هكاك. ايوا مشيت اختي شربت واحد القهوة باش نحل عينيا، حيت البارح الليل كامل ما نعست. المهم شوية ديال التوتر صراحه، ماشي خوف ولكن توتر، نتوما عارفين حاجة اللي متخوفه منها اختي، ما كنعرفش القانون ديال ايطاليا، نتوما كتعرفوا. المهم اختي شوية كي صبحت ليا الحنه، تبارك الله صبحت اختي زوينه، واخا البارح تخربقت. ولادي نتوما عارفين كل نوبه كيجيو كيخربقوا عليا، كنمشي عند ولاد الحنة كنقول لها عاوديها ليا. المهم دابا كنتسنى الطوبيس باش غادي نمشي اختي، عندي rendez-vous مع 10 عند البوليس. نتمنوا خير ان شاء الله، نتمنوا خير ودعوا معايا البنات، الله يسهل عليكم. والحمد لله. الحاجة اللي كضرني بخاطري اختي، كنجيو للغربه باش نقلبوا اختي على مستقبلنا، كنصدقوا اختي في المشاكل. الحمد لله، اللهم لك الحمد. امتحان اختي، وما احبك وما ابتلاك الا وقد احبك. الحمد لله، هذه هي الحاجة اللي كتخليني قوية وكنتقبل يعني هاد المشاكل كاملة بكل قوة وبكل صبر، حيت الله يعني غير العباد المؤمنين هما اللي كيمتحنهم. واللهم لك الحمد. ونميلو ونميلو ما نطيحوش اختي، تحت شعار نميلو ونميلو ما نطيحوش. المهم غيجي الطوبيس غنمشي ان شاء الله، نتمنى نوصل قبل من 10، حيت اختي نتوما عارفين الوقت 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 انضباط، وان شاء الله يكون خير. المهم دعواتكم البنات، الله يحفظكم، وشكرا بزاف على الدعاوي ديالكم وعلى هضرتكم الزوينه، الله يسهل عليكم. اختي بدينا الاجراءات اختي ديال السي هيثم وامير، كما كتعرفوا مازال ما قربتش ليهم الوراق. دابا يلاه لقيتيني، الحمد لله والشكر لله اختي، عندي المخ وذكيه. كنت مشيت عند الطبيبة شحال هادي، راه كنت شاركت معاكم على قبل هيثم. بعدا دابا غادا عند هيثم، حيت الطبيبة ديال هيثم معايا انا، اما امير كنظن بقى لي شي وقت في العشيه، حيت اليوم ما ديتهمش لداك l'activité اللي كيديروا في الصباح باش نديهم، حيت قالت لي خصك تجيبي وتجيبي الوراق مترجمين. الحمد لله دخلت ChatGPT، عطيته الوريقات، قلت له خلي الوراق يعني ترجم لي داخل الوراق، عطاني الوريقات مترجمين مريقلين. دابا غادي نمشي عندها وغادي نديهم ليها باش غادي تشوف شنو غادي دير، مع صيفطني l'ASL ولا هكا. خصني نبدا الاجراءات للمدرسة باش يديروا لهم داك maestra di assistenza ولا ما عرفتش شنو سميتها. المهم اختي ما ديرش عليا، المهم راه كنسلك راسي، ما غادا لا في المترجم ولا حتى شي حاجه. الحمد لله كنعتمد على راسي، ما كندي معايا حتى شي واحد. كنهضر شوية وكنكمل ب ChatGPT. اللهم لك الحمد. انا عارفه هذا الشيء صعيب على البنات يديروه، ولكن اختي خصكم تعولوا على راسكم، بلا ما تبقاو ديو معكم مترجمين، بلا ما ديو معكم حتى واحد. عندكم تليفونكم تقدروا تترجموا منه، تقدروا ديروا كل شيء. المهم اختي يلاه معايا، غنشارك معاك اليوم نهاري، وغادي ندي اختي واحد الامانة غنطرحها لمولاتها، يلاه باش عطيناها هي emballé تها. ايوا اختي يلا اختي، وعندنا الصهد وفي شوية الغرب، نتوما عارفين في الصباح بكري، حيت من بعد راه كاين الشوايه عند الدار مع البيض فرقعي في الدار يتقلع، كاين الصهد بزاف. انا حيت جيت الفوق ومني رحمن ورحيم بعباده. عرفتي الشوايه كنا كنتشواو، تجيبي عزيت وشوينا وقلينا. شوفي تبارك الله دابا الشتا خيط من السما والرعد، وشوفوا ما شاء الله الدنيا كلها شتاوات، يا ربي ترحمنا. الحمد لله والله كنفرح. شوفوا سبحان الله العظيم، الله كيرحمنا والله كيسقينا. ما نقول لك شي اختي، عرفتي الاكسجين ما كنتش كنتنفسو، كنشوف شي وحده حامله كتشدني البكيه، كنقول يا مي، حيت العام اللي فات كنت حامله بولدي، وكانت اختي الشوايه والتقرميله كنت كنتقلل نفس. انا دابا ما حامله ما والو، وراه ما كنقدرش نتنفس. عرفتي واحد الغربي، واخا الجو باقي مضبب، كنتمنى تبات الشتا الليل كامل تصب باش تبردنا اختي. انا راه كنعس غير هنا، ها انتم شتي هنا حيت كاينه النوسه مورايا. ها انت اختي راسي هنا في البالكو كيتحط. ولادي اختي كنفرش لهم تما في الصاله، وكنباتو اختي نتشواو ونتقلاو. ولكن تبارك الله البارح كان واحد الغريبي، حيت البارح عاوتاني صبت عندنا الشتا. ايوا اختي الله يرحمنا والله يجعل لقب نفع. واختي ورحنا عيينا من الشوايه. انا اختي الفصل الجميل عندي اختي هو البرد، ونحمق على البرد ونحمق على الشتا ونحمق على الرعد. اللهم لك. حطيت واحد الفيديو في فيسبوك وهجموا عليا اختي داك العقول الراقيه، داك العقول اختي اللي ورا الشمس في الفيسبوك. كنت تنشارك معاهم حتى فيديوهات ديال تيك توك شوب اللي كنبيعوا ونشري منهم. حطيت واحد سوتيامات كنبيعهم. وقلت لهم زعما البنات اللي باغيين يتهلاو في راسهم، هادو راه médical وراهم صحيين لصحتكم. وبداو ويلي الله يقلل حياك، ما لقيتي ما تشاركي، وبقاو زعما كيعايروا. ما نقدرش نقول شي تعاليق، ما نهبطش المستوى ديالهم نقول زعما شنو قالوا. وحده عاوتاني اخرى في فيديو واحد اخر قلت ليها زعما كنفتخر براسي، كنمشي ال rendez-vous ات ولا مترجم لا والو زعما وداك الشيء. قالت لي كون كان زعما، قلت زعما انا ذكيه، قالت لي كنتي ذكية كاع ما تولدي ثلاثة الاولاد وكتعاير كل واحد جايبه من واحد. زعما راه دوك التعليقات كيبقاو فيا. تيك توك راه فيه ناس راقيين كنظن، اما فيسبوك ماشي الاكثريه. كاين الناس مزيانين الله يسهل عليهم، ولكن كاينه شي فئة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اما بالنسبة للسوتيامات، انا راه كنبيعو نشري هذوك السوتيامات، واصلني فابور. هم همك انت ولا هم همك انت اللي جالس في الدار نهار كامل انت شاد الانترنت ومقابلني ومقابل الاخرى ولا اخر، فهمتوا؟ الناس اللي داخل السوشيال ميديا كيخدموا على راسهم. وكنقولها وكنعاودها لكم، ما كانوش ولادي كاع ما تشوفوا كمارتي، الحمد لله، ولكن مقبله كلشي، عايروني، سبوني، قولوا اللي بغيتو، فهمتوا؟ وباش تعرفي قمة العقل، يعني ملي كتقول كتشاركي معنا سوتيامات، هذوك السوتيامات راه خدمتي، راه جاوني فابور، خصني نبيعهم باش نصور ال commission ديالي، مثلا نصور نسبه الارباح. لا بعتهم لك بغات نربح واحد 3 اورو ولا 2 اورو، شكون اللي عطاها لي؟ عطيتيها لي انت ولا عطيتيها لي انت اللي كتعايرني؟ وبقى لك السليبات شاركيهم، وين شاركهم بكل فخر في اي حاجة حلالا طيبا. على السليب ما كيتلبش؟ عرفتي واحد العقلية عندكم c'est incroyable، dégueulasse و désolé، سمحوا لي البنات، كنحترمكم وكنحترم يعني ناس، حيت شحال هادي دخلوا عندي جلسوا، كاينه اختي انت عزيزه عندنا، ما تبقايش تجاوبي التعليقات. ولكن غير بغيت نقول لكم قمه، حنا في اوروبا الناس راه كيمشيو بسليب، كل واحد داخل سوق راسو، حنا شغلنا فيهم. اما انا كنبيع ونشري على راسي. علاش ملي كتمشي للسوق ولا تمشي ما كتشريش انت ولا انت سليب ولا سوتيامات ما كتلبسوهمش؟ ها هما جاوبت على تعليق واحد اخر ديال واحد البنت مسكينه بادب، قالت لي اختي وزعما دابا شريتي سوتيامات تهليتي في راسك، حيت قلت لهم في بداية الفيديو الناس اللي باغيين يتهلاو في راسهم. وهادي هادوك اختي كيديروا 30 اورو، يعني كيديروا 300 درهم دوك السوتيامات médical. يعني اختي انا ما نقدرش نشري، انا الوضع ديالي ما كيسمحش لي نشري سوتيامات فايتين 5 اورو بحال هكاك، 2 اورو، 3 اورو، اولا نجيبهم من كاريتاس gratuit وافتخر. المهم هادشي اللي كاين البنات، جاوبت على التعاليق ديالكم. الناس فيسبوك والله يهديكم على راسكم ماشي عليا. اما انا نخليكم نتوما باش تعرفوني انني ما مسوقاش ليكم، راه كنخليكم نهار كامل وانتم كتلبحوا في التعاليق، ما كنبلوكيكمش، فهمتوا؟ merci beaucoup et bye. جا الطوبيس، كنت كندير فيديو اختي، بما جا الطوبيس راه هو جاي. يلا تهلاو في راسكم.